السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا وتبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. اليوم غادي نشوفو ان اكزرسيس سو لو سي بي سي. الاكزرسيس كيقول l'entreprise Alma vous fournit au 31/12/2015 les soldes du compte. achat de marchandises شريت السلعة 155 و800 غابي remise restaurant obtenu sur achat de marchandises 5000 درهم. هادو كتشدهم لونتربريز واحد لا ريدكسيون كما شرحناهم في لي فيديو اللي قبل، ريدكسيون كوميرسيال سي بون، شداتهم لونتربريز سور لاشا سي بون. لوكاسيون 5500، ترونسبور 2200، ريمونيراسيون دو بيرسونيل 80-900، شارج سوسيال 6500. هادو كاملهم ليي à l'exploitation, les charges d'exploitation de l'entreprise. Intérêt des emprunts liés aux charges financières. Intérêt, il est l'intérêt, c'est le finance, c'est bon. Les charges financières de l'entreprise. Pénalité, c'est une amende. بيناليتي واحد الخطيه خلصتها لونتربريز على واحد لو غوتار الا ما خلصاتش لامبو ديالها سي بون. هذا لو نون كورون ما كديروش ديما لونتربريز. بار كونطخ هادو ديال الفوق كديرهم لونتربريز كوتيديانمون سي بون. انتيغي دي زومبران مونسيولمون ولا كوتيديانمون سي بون. لي برودوي وكذلك لي برودوي فونت مارشانديز غابي remise restaurant accordé هذا كتعطيه لونتربريز. فونت برودوي اكسيسوار هادو لي à l'exploitation produit d'exploitation. Intérêt produit assimilé lié au produit financier. Reprise non courante pour provision pour risque et charge c'est bon. 2600 هادو ما كتحصلش عليهم لونتربريز ديما، يعني نو كورون بون مزيان. établir le CPC de l'entreprise Alma sachant que le stock initial de la marchandise 230,000، stock final de marchandise 300,000. ها هو صحيح لا سوليسيون. كنبداو البرودوي ديكسبلواتاسيون pour déterminer le vente de marchandises. Le vente de marchandises هو la vente de marchandises lundi moins les réductions commerciales accordées c'est bon. مزيان عندي هيا vente de marchandises moins les réductions accordées اللي هي 430 ناقص 1500 كنحصلو على 428 و500 سي بون. هو المونطون اللي غادي نحطو في فونت مارشانديز سي بون. فونت بوريان اي سيرفيس برودوي فيهم 3400. هادوك هما لي فونت ديال هما هادو فونت برودوي اكسيسوار سي بون. مزيان لو توتال كتعطيني 431,900. لي شارج ديكسبلواتاسيون بور ديتيرميني اشا فوندي دو مارشانديز. اول حاجه شنو كنديرو؟ كنحسبوا واحد الستوك لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. لا فارياسيون دو ستوك دي اشا هو لو ستوك انيسيال مو لو ستوك فينال. بار كونطخ لا فارياسيون دو ستوك ديال لي فوند العكس، ستوك فينال مو ستوك انيسيال. في هذه الحاله الستوك انيسيال 230,000 ناقص 300,000 خرجت ليا ستوك لا فارياسيون دو ستوك نيجاتيف اللي هي ناقص 70,000 درهم. لاشا ريفوندي دو مارشانديز ايتيغال لاشا دو مارشانديز اللي هي 155,800 ناقص لا فارياسيون دو ستوك اللي هي 70,000 ناقص لي غابي remise لي ريدكسيون obtenu اللي فيها 5000 درهم سي بون. ناقص 5000 درهم كتعطيني 80,800 سي بون. هو هاد المونطون اللي غادي نحطو في لاشا فوندي دو مارشانديز اللي فيها 80,800. اوتر شارج اكسترن 7,700. اوتر شارج اكسترن هما هادو اللي فيهم اللوكاسيون اللي فيها 5500 كنزيدو ليها ترونسبور 2200. بار كونطخ هاد لو ريمونيراسيون دو بيرسونيل لي شارج سوسيال سو سون دي شارج بيرسونيل سي بون.
اوتر شارج اكسترن هي 7700. هادوك الجوج الفوقانيين لي شارج بيرسونيل هما التحتانيين اللي فيهم 87400. لو توتال كيعطيني 175900. pour déterminer le résultat d'exploitation c'est le total de produit اللي فيه 431900 ناقص total de charge d'exploitation اللي فيها 175900 كتعطيني 256000. البرودوي فينانسي فيه غير واحد اللي فيه لانتيري اي اوتر برودوي فينانسي اللي فيه 3600. لو توتال 3600. لي شارج فينانسيي فيه حتى هي واحد اللي فيها الشارج دانتيغي 2500. لو توتال 2500. بور ديتيرميني لو ريزولتا فينانسيي كنديرو لو توتال ديال البرودوي فينانسيي اللي فيه 3600 ناقص 2500 كتعطيني 1100 درهم. سي بون. لو ريزولتا كورون pour déterminer le résultat courant c'est le résultat d'exploitation 256 كنزيد 256000 كنزيدو ليه لو ريزولتا فينانسيي اللي هو 1100 كنحصلو على 257 و100 اللي هو لو ريزولتا كورون. سي بون. pour déterminer le résultat non courant le résultat non courant خصني نحط لي برودوي نون كورون اللي فيه ريبريز نون كورونت اللي فيها 2600 ناقص لو توتال د شارج نون كورون اللي فيه اوتر شارج نون كورون اللي فيها 2600 ناقص 1600. هذاك هو لو ريزولتا نون كورون. لو موان ما بين البرودوي نون كورون ناقص الشارج نون كورون كتعطيني 1600. 1600 pour déterminer le résultat avant impôt كنشدو هاد لو ريزولتا كورون اللي فيه 257 و100 كنزيدو ليه لو ريزولتا نون كورون اللي فيه 1600 كنحصلو على 258 و700. هذاك هو لو ريزولتا افون امبو كنضربوه في 30 مقسوم على 100. هذاك هو لامبو سور ريزولتا 30% في المغرب. هذاك هو ليس ديال l'impôt sur les sociétés. C'est bon. 30% كنحصلو على 77 و 610. لو موان ديالهم لا ديفيرونس ما بين 258 و 700 ناقص 77610 كتعطيني لو ريزولتا نيت اللي هي 181 و 90. سي بون. هذا هو ليكزيرسيس لو سي بي سي. نتمنى تكون الفيديو ديالنا وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. شكرا.